رولا، ولا رولا. وهذا البوب مع هذا زير النسوان، زير النسوان. هاي يا حلوين، كيفكم يا جماعة؟ أخباركم اليوم؟ مع ليو. ايه. يلي هو اخوه للياء، الاخ كمان لإلي كمان. شو الاخبار؟ يا حبيبي، الحمد لله تمام. شو اخبار؟ طمنا عنك. اليوم يا جماعة بنعمل فيديو لعيد ميلاد ليا، تمام؟ مظبوط. فرح تشوفوا انتم معنا. تعالوا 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 تعالوا. هذا البوب، هذا المودي، هذا كمان اجى. شو لك يلا الأخبار؟ نروح تعمل حلقة على صوت أيوة. اجنبي. نصيبة نصيبة. والله ما نصيبة، حظنا نصيبة. تضيع لي يا نصيب. والله ما اخذنا حظ، حظنا بنعرفه. حبيب القلب. ما بأثر، خليه خليه عفوي على راسي والله، حبيب قلبي يلا. الله يوفقك. لك والله ما لنا حظ ان شاء الله خي. بدك تربحها. لك والله هاي الله لا يخسرك. ليكو متابعيني بيقول لك ما لنا حظ، والله ما لنا حظ والله العظيم حبيب قلبي. شوفوا مع هذا زير النسوان، زير النسوان عامل لي فيها شوفيني يا منيرة بالسيارة. وهذا البوب ابو حميد يا غالي مسهرني الليل. يلا افطروا الفيديو يا جماعة. هدول الحباشات هدول، وهذا حمودة. هاي اول اهو والله وحش. هلا طالعين بالقصص. وين وين راحت؟ الله يروح مع خطيبة، مع خطيبة يا عم يشوفونا المتابعين. يا جماعة هذا نسونجي، شلون؟ والله هذا نسونجي، هذا على اخوي يحيى يا جماعة، والله على اخوي يحيى يا جماعة. مضيعينه لمين؟ ليحيى. موضة ثلاث طوابق واخر شيء بتجي ليحيى. لا بعد شو؟ وين خلص. هذا ريم زيتون؟ ليكو هذا وينه؟ لا لا، احلى شيء خلاني اطلع ونزل هو. خلاني اطلع عم نزلني هو يا زلمه. لا وتنمروا علي هذوليكو. بلا تنمر يا جماعه، بلا تنمر. ليكو يا جماعه، هذا ليكو. هلا في حدا بيقدر يقعد هون؟ مشي الحال، مشي الحال، فيك تتحرك. هيدا الكوكب. قاعدين فوق بعضهم، ما دام قاضي هون. داخل يا جماعه. ابحر فينا القبطان ابراهيم. وشوف شو ابحر فينا يا جماعه، انا بدوخ حياة الله، بدوخ. ما عرفت معه لتحت. انا خايف يا زلمه. والله العظيم. ليك هذا القبطان، يا قبطان يا قبطان. يلا يا ورد جمعوا بعض وافرشوا الأرض كرمال تقبر قلبي مثل اللعب، ما في أحلى من جمال. حضر حالك يا قمر تتكون انت الهدية، بعيد ميلاد اغلى البشر ونجومك نزلنا هي حبيبة قلبي. قبطان خذ راحتك، مستمتعين. الله بينتحروا البنات. مستمتعين، مستمتع لحالك. مستمتعين. بس انهم لا. نحن مع القبطان. ساعة واحدة. نحن مع القبطان. ترى شكله عجوز. 3 ساعات بالمي. وهذا هو القبطان. تحياتي. مرحبا جايز، لا تعطلوا هم انه كثير. ايوه. مبسوطين وهيك. قولي هاي الكاميرا، باي. يلا يا ورد جمعوا بدك تسمح ما بدك تفتح هون. ايه بدك تسمح ممنوع تفتح هون. كرمال عيد ميلاد اختك قبل تاكل. ايه ايه يعني ممنوع تفتح هون كرمال هيك. حضر حالك يا هلا شو بتحكي؟ كل عام وانت بخير ليوش. ابراهيم عم ينفخ. ها هذا اللي عم يدور على الشر وانا عم بنفخ. شايفين؟ ليكو ليكو. لا ابدا. هلا هلا شو بدنا؟ هلا عم نجيب هذا الخيط كمان نروح قوانين ونزين اليخت. يلا يلا يا جماعة يلا. يا جماعة غابت الشمس، نحن لسه باليخت. بس كثير اجواء حلوة. يحيى ولا ولا. وهذا هو عيد ميلاد ليا مور. شوفوا تفرجوا، هلا جماعة البيستات عم ياخذوا صور best ورا best، اخر شيء بيصيروا كمبيوتر. هلا انا ناطر يخلص عيد الميلاد لحتى اكل بصراحة من الاخر، يعني جاي كرمال كرشي. لا تواخذني عبدو، حقك علي. عادي عادي. الله حي الله. الله ناكل. يحيى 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 شو؟ يحيى هلا على قصته بس قصه خلص فوق. يعني اخذ شو اسمه الشمعة. احلى عالم والله. هدول البيستات طالع عاملين خذ لك. يلا تعالوا نتصور مع ليا صورة. العمر 19. خلي البنات بس تخلص. يعني ما خلصوا البنات؟ لا. يخرب بيتهم، اكثر من حبات الرز بالوقت والله العظيم. لا بدي اتصور، لا ما هو ناطر. انا ناطر وصامت، مع انه في قدام ب 1000 بنت. يلا خلص صار دوري، صار دوري. الله اكبر. هلا انت بتشيلي. هاي اول صورة. ترقبوا يا جماعة، رح اتصور مع ليا مور، واخيرا جاني الوقت. واخيرا اجى الوقت اتصور مع ليا مور. يلا ليا ليا. هاي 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 wow، هاي wow، هاي wow، هاي اول. بس هون هون انتم اتصور مع ليا مور يا جماعة. خلاص بس. نعم شو؟ انا مصور ورا الكاميرا وانا مصور هون الاساسي، يعني هون هون. يلا 1 2 3. لا حبيبي بس شو اسمه طالعي انا عن وجهي. ايوه ايه بس بدك تشيلي عن وشه هيك شوي. ايوه هيك، ايوه هيك. يلا 1 2 3 يلا. وين هون؟ علم هون الصورة، هون الصورة. هون انا بطلع على الفيديو، وحياة الله بطلع على الفيديو. يلا 1 2 3. انا بصورك كمان لحالي. خلي والله. خلي خرا لسه هداك عم زبط. روح نظبط حسي. تشنك وحناكي. انا مبتسم. اجى شو علي حرام بمزح هلا. لا طول بالك، طول بالك، لازمنا هلا. هلا بس نخلص التصوير. روميو تعال، ما تعمل لي حالك فيها روميو وجولييت، تعال هون. خلينا نخلص العيد الميلاد. بس شعراته طالعين حلوين عن جد، كثير حلوين. بيتنمروا علينا. يلا حبودة. لا مو هيك. روح. يلا حلو ولا نغير البوس؟ اعطيني اياه كاس يحيى، اعطيني كاس. يلا هيك اعمل. خلاص بدي اخذ بوز لانه كرمال هيك. يلا هذا شيء. يلا خلينا هيك يا ست الكل. هلا بدك شيء. تمام؟ ايه حلوة. اوه انت. باب شلون؟ ده يا مور وجمال خياط يكسحوا الساحة. ملك الصور. بدك تصور بس ب $100 الصورة. بس بس. خالص؟ بعتذر على الصوت العالي. وانا حقكم علي والله. حمست شوي. okay. شو بتقول باخر فيديو يا جماعة؟ والله والله المشاريع خرابة. شو بركة؟ انا بايع الطاسة. جيبي يا جماعة. ما عم يرضى. قد كل شيء. هنا ده الله يراح ساعة ساعتين ساعتين انا. انا وياك. هذا هذا بس. انت خليك عم تشرب قهوة. حسدوني اطرقوني علي. نسكافيه bro، نسكافيه. بس شايفة بحر العمل، بحر صار، وين صار البحر؟ قديش البحر مالح، هدول مصالح. ابو كأن البحر عم بقلبك. نعم. عم بعيونك. ابشر يا صبايا صوتكم هدوا شوي. ايه نعتذر sorry. لا انا بدي اياها خمسة ما بعرف. نحن للوطن ولا الاكل؟ هو مفتوح. لا بنحب ناجي، بنحب ناجي. عم تلعبوا بالمي. يلا 3 2 10. هيك مزبوط ماجي. ايه لواحد لبرا.